البنات السلام عليكم، الزول عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. صباح الخير، صباح الهنا. اليوم خياتي نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. انا toujours portable راه واقف parce que قلت لكم ال support هذاك تكسر، والله ما على بالي كيفاش راه يدير لي l'image، ما فهمتش، خاطر كي نحطو ماشي كيف كيف كيما يكون فوق ال support، c'est pas normal، d'accord خياتي؟ معليش، انا ما نزيدش نشري هذا، c'est pour ça انا حبيت كي ان شاء الله ومن بعد نشري هذاك. اي انا ما لقيتهمش غاليين ولا ماشي غاليين، والله ما لقيتهم. خطره لقيتهم، خطره هادي والله ما لقيتهم. toujours نلقى هادوك يتكسروا لي، même pas شهر شهرين يتكسروا. المهم خياتي، اليوم واش ندير معاكم خياتي؟ هنا عندي الثوم، هنا عندي الحشيش كما تقولوا، voilà. هنا عندي حبه جومبو، هنا عندي شوية في طوماطيش، شوية الهريسه. انا اليوم عندي راس الحانوت، انا اللي عندي كينوا، عندي كينوا خياتي، فهمتوني؟ عندي كينوا. voilà كيما جات كحلة، جات كيما جات خياتي. على بالي راهي الحالة ما تعجبش، معليش normal، les photos على بالي يخرجوا. هادي كينوا خياتي، مانيش عارفه، كاين اللي يعرفوها، الكور بزاف ياكلوها، يغلوها، يديروا الخضرة، يديروا وحدها الخضرة كي شغل une salade، هي في ساعة طيب ومليحه للريجيم، مليح مليح، sans gluten، تاني ما عندهاش الجلوتين. اليوم هذا ما ندير خياتي، وعندي الحوت اليوم، عينه من اللحم، عينه من الدجاج، عينه. انا قلت نطيبو في الكوشة انا البارح، دوك نجي نرجع عندكم خياتي. انا اليوم حبوباتي الحوت هاوك حنطيبو في الكوشة. انا البارح غسلتو سقمتو خياتي. يما انا البارح كاع غسلتو وسقمتو خياتي، voilà نحيتو كاع الحوايج اللي ماهمش كيما يقول واحد. انا واش درت له البارح؟ درت له الملح ودرت له كمون، هذا ما كان. خطره هذه خياتي ما ندير له طوماطيش، ما ندير له بصل، ما ندير له والو، انا حبيتو يتنشوى هكايا. هذا درك علاه خياتي انا درت هكا باش ما نطولش عليكم، d'accord. انا ندير الثوم ونخلي شوية، نديرو الكينوا تاعي هنايا خياتي. voilà انا قلت لكم درت مازال فلفل الكحل، ما درتش فلفل الكحل هنايا. هذا ما كانوا الملح والاخر والزيت خياتي، هذا ما ندير هنايا ونخليه يتشوى. انا نقول لكم صراحة هذاك النهار والله ما عجبني خياتي، والله العظيم، والله العظيم خياتي والله ما عجبني. تمنوا بالله، تمنوا بالله، تمنوا بالله خياتي والله ما عجبني، فهمتوني؟ bon انا جبت شوية فلفل ندير له هكا شوية فلفل برك، هذا ما كان. وانا عندي ماشي الملح باش نجيب، شوفوا خياتي باش نجيب فلفل الكحل. والله يا خوتي على بالكم غدوه نخرج، donc غدوه نخرج ما نكونش هنايا. donc هذا هو، درت فطوري على خطره باش غدوه ان شاء الله. مانيش عارفه خياتي في شحال ساعة ندخل، فهمتوني؟ على بالكم واحد كي يخرج والله ما على بالو في شحال ساعة يدخل. عندي شغالاتي غدوه، voilà ندير فلفل الكحل. خطره هذه خياتي نشري هذاك الاخر، عندهم توابين تاع الحوت، والله غير نرفدهم هكايا ونخليهم. هدايا خياتي الاخر هذاك اسمه، شوفوا ندير برك الاخر هدايا خياتي كيفاش يقولوا له هكاك درك، ورقة سيدنا موسى، هدايا مطحون، ورقة سيدنا موسى مطحون. D'accord. هذا ما ندير حبوباتي فيه، والزيت. وانا واش ندير باش ما نوسخش القرعة تاعي؟ ندير الزيت، يطيب الزيت. خلوني مطوماطيش، خلوني كاع من الاخرين هادوك خياتي، والله العظيم ما عجبني هذيك خطره. انايا جا طاب bien، بصح طوماطيش هذيك والاخر كي شغل راكي درتي مرميطه ولا مانيش عارفه. مولفه نديرو خياتي، بصح هادي خطره والله غير خدعني، ما عجبنيش. نقول لكم la vérité، تشري حوت بشحال؟ والله العظيم هدايا 7 euros le kilo. والله يا خاوتي 7 euros، هدايا 7 euros le kilo. هذا جبت كيلو زيادة فيه، هدايا غير جبت ثلاثة فيه. هذا ما كان هاوك. دوك هدايا خياتي لحيانا ربي ناكلوه اليوم وغدوه ان شاء الله، ونخليه يتشوى هكايا. C'est bon خياتي، هذا ما كان. ندير له الزيت هكا، وهذا ما كان، ما نغطيه ما والو. D'accord خياتي، وانا راني شعلت الكوشة. دوك نح هدايا ونرجع لكم باش ندوزن مرميطه تاعي. Voilà حبوباتي، حنديرو في الكوشة يطيب. D'accord، هاوك راني شعلتو قبيلة ونخلي غير هكا خياتي. Voilà، انا toujours انا واجد الاخر هذاك طيح حاجة، وهذه نحيها عندها ريحه الحوت. Voilà، ونقدم مرميطه تاعي درك لهنا. انا قلت لكم خياتي ندير كينوا معاكم. انا قلت لكم قصة تاع كينوا هذه، الكوري حبوا ياكلوها بزاف comme une salade ولا ب les crevettes ولا، فهمتوني خياتي. انا ما نديرش الملح خياتي، وانا عندي الثوم. الكواري يديروها ماهيش حمراء، انا علاه نديرها حمراء؟ Parce que حبيت الهريسه. انا بالكم انايا نموت على الهريسه وشوية. Voilà، c'est bon، ما نديرش بزاف، وشوية فلفل الكحل حتعطي لها شوية بنه برك، هذا ما كان. Voilà، وانا ندير كينوا هنايا. هي على بالكم خياتي دي même pas 6 دقائق 7 دقائق هي طيب كينوا، يعني كينوا ما تطولش. شوفوها كيفاش دايرة خياتي، شريتها 2 euros 50، même pas كيلو يعني، راكم تشوفوا فيها. انا ما عنديش البقراجات، هذا فيه الاخر هذاك تخلص برك راني درتو. هي خياتي ديروا شوية تولي بزاف، لا يبارك، تولي كي شغل بركوكس، mais بنينه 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 بنينه. وهذه قلت لكم sans gluten، هذه ما دير لك والو. Voilà، ندير اليوم وغدوه ان شاء الله الا حيانا ربي. هذا ما كان. Voilà، نخلي شوية الغدوه باش هكا كي نجي نعيا على بالكم ما نحكي لكمش كاع حياتي سمحولي. Voilà، دوك انا واش ندير هنا؟ ما ندير البصل ما ندير والو خياتي، حندير الزيت. Voilà، وحندير طوماطيش بعد نقطع معدنوس. Voilà، شوية طوماطيش شوية الهريسه، مش حندير بزاف. شوفوا خياتي شحال نحب انايا هدايا المعدنوس، هدايا يقعد هكايا، يقعد هكا ما يخسر ما والو خياتي. انا خليت زوج عن هادوك اللي هذاك الاخر كي نجيبو، والله يا خوتي ما يقعدش même pas une semaine يخسر لي، même pas une semaine نلقاه خاسر. اذا عطولك 3 1 euro، 1 euro قد هكا. Bon، هنايا انا خليت طوماطيش هذيك وندير هادو مع les épices. عندي غير الثوم خياتي، هذا ما كان. Voilà، كان عندي جلبانه ندير جلبانه، ما كانش شوية هكا جلبانه ما كانش. انا نحب نحلهم شوية هادوما. Voilà، كي شغل يجيوني. Voilà، هادوما نحهم هي زيت ما نديرهمش، حندير هادوما ونخلي شوية تزيين برك. هو يتزين كي شغل يزينوه كي شغل الاخر، هادوك هذاك الاخر اسمه نسيتو كاع. انا كي نوض نطيب خياتي والله العظيم كي شغل الروز. هيا حبيت نقول لكم كي شغل الروز، هذا نطيشو وهذا نخليه شوية تزيين بزاف وقيله. مليح المعدنوس خياتي même للمرضى اللي راهم مرض. Voilà خياتي كينوا تاعي كي ندير الماء، راني وجدت الماء سخون. كي طيب شوية الثوم هادي، طيب شوية هذا الاخر اسمو، ومن بعد ندير الماء سخون، قيس جوج فناجل هكا اللي ندير ولا زوج ونص. هذا ما كان زوج ونص c'est bon، parce que اللي قلت لكم في ساعة طيب. يا خوتي ما حبيت ندير لها والو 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 والو. ولا نح هادوما خياتي، انا حابة نرقد معاكم برك وخلاص، ومن بعد كي طيب نقدموها. وهذا ما كان. والحوت تاعي راه يطيب، انا درتو في الكوشة في ساعة يطيب، نشعلو من الفوق ومن التحت باش يتحمر كاع. وانا ولا خياتي هذا ما كان. Bon نح هادوما. هذه هي حنايا الحد la marche، الحد la marche خياتي. ما كانش القعدة في الدار. راه نحادهما كاع. هذا normalement c'est bon. Voilà هذه تليفون بلا support خاوتي، ماشي تليفون même ما يصورش مليح، وما يصورش مليح وزاد تحطيه في الارض يصور لك même السما يصورو، ماشي كيما ال support تعوجيه كيما تحبي ديريه، حبيت تباني حبيتي ما تبانيش، حبيتي هذا كيما تحبي نتيا، فهمتوني؟ خطره هذه والله نحوس كاع عليه، les supérettes كاع نحوس عليه، لازم نلقاه خياتي، ربي ان شاء الله نلقاه، لازم نلقاه. مانيش عارفه الزيت normalement c'est bon، نقدر ندير لها شوية le beurre. يا خوتي والله انا نرقدو الصباح في الليل نخمم واش ندير، والله يا خوتي في الليل نخمم واش ندير. هذيك كاطو اللي درتها البارح خياتي جات هايلة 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 وعجبتها والله. انا كاين شي حوايج درتهم من عندي كيما فرينه كيما عجبتها هكايا، même انا نلقاها والله كي نروح نشري حاجة ولا هكا حاجة ثقيلة والله تجيبها لي بالطوموبيل، وعلاه خير خير. وعلاه حنايا بالعرب déjà العرب والقبايليتو عندنا الرحمة خياتي، ما نبخلوش واحد. والله قاوريه هذه ملي مرضت ثاني مسكينه غاضتني والله، كل يوم ندقدق عليها تقولي madame non je ne peux pas manger je ne peux pas. حكمها هذيك المرض تاع الكوفيد خاوتي اللي دخل جديد، هاو دخل واحد المرض ربي يسترنا خياتي. انا مازال نشرب في القهوة، قلت لكم جات الكاطو هذيك والله غير هكا خياتي، جات علكه معلكه. كي شغل درتها بالعسل. donc نقعد هنا نقصتلو، ما حبيتش يتحرق، حبيت يتنقلى شوية هكايا برك. على بالي حاجة simple ماشي حاجة. كسريت عندكم خياتي خياتي. voilà وندير نرقد. voilà لازم نوري لكم كيفاش درتها، كيفاش درت الماء، كيفاش هكايا خياتي. شوفوها مش عارفه تشوفوا ولا ما تشوفوش parce que راهي ال portable تحت كاع. هايك شوية برك مريقه هكايا، شوية برك مريقه هكايا وتجي هايلة وطيب كي شغل بركوكش هكايا. هي ما تقعدش بالماء تاعها خياتي. شوفوها والله même في les restaurants يديروها كينوا غير الثوم فيها. جات هايلة خياتي. ولا حبوباتي نخليكم بسلامه، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة خياتي. هذا مكان المرميطه تاعي نخليها مع الثوم، ماهيش بزاف الخضرة باش نستنى يطيب. هذا مكان، وبعد ان شاء الله نرجع لكم. ان شاء الله يعجبكم محتوى، الى عجبكم ديرونا j'aime، الى ما عجبكمش خلاص. هيا غدوه رانا نبداو la marche. هيا نخليكم بسلامه خياتي. انا نسترحب بالجديد، نسترحب بالقدم. merci merci beaucoup اللي دخلوا عندي. ربي يحفظكم، ربي يكون معاكم في هذا رمضان، ونقول لكم رمضان ان شاء الله تعقبوه بالصحة والهنا كيما راكم، كيما بلاد كاع بلدان، كاع البلدان العربي كاع ان شاء الله تعقبوه بالصحة والهنا. هاد السنة هنايا خلعونا هنا في فرنسا، قالوا بلي الاخر دارمانا ينحلى بلي رمضان ما نصوموش. لي يصوم يدير له 60 اورو ولا 500 اورو، وزاد ينحوا له كواغطي بعتوه لبلادو. يا خوتي كل خطره واش يخرج politique هو فستي كذبه، يخرجوا الفستيات خطره حلال ينحوا الحلال ما كانش حلال. هذه شفناها دركا ماناش عارفين راه ناكلو حلال ولا ماشي حلال. واحد ياكل يقول بسم الله. هذا ما كان خياتي، راه نشريو البوشريات تاع العرب وتاع كلش. بصح والله يا خوتي ما على بالكوش راكي تاكلي. بصح نقولوا الحمد لله اللي كاين في فرنسا مغبون مسكين، malgré عنده les droits تاعو عنده كلش، بصح يجي الحوايج هادو ما يتحرم منهم على باليش. بصح ربي يسمحنا ويغفرنا ان شاء الله، surtout في هذا رمضان ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يطيحنا في الناس المؤمنين، الناس اللي يعرفوا ربي، الناس اللي يعرفوا الاسلام كيفاش دايما يجيبوناش حرام. هذا ما كان ما يوكلوناش حاجة تاع الجيفه. ان شاء الله يا ربي يسترنا يستر كاع المؤمنين. هذا ما كان خياتي، هذا ما نقول لكم، ما نطولش عليكم، نخليكم بسلامه خياتي. à la prochaine ان شاء الله. الا خرجت غدوه ندير لكم شوية فيديو، ما درتكمش معليش، خطره اخرى ان شاء الله كي ندير المحتوى تاع طياب ونولي لكم. بسلامه.